سجلت بكورس التعليق الصوتي بالمركز الدولي بسبب شغف بالتعليق الصوتي. كانت الدورة كتير حلوة والأستاذ تعب معنا الله يعطيه العافية، ونحن كتير انبسطنا واستفدنا منها. والشكر الكبير بيرجع للمدرب تبعنا الإعلامي سالم الشيخ بكري يلي كتير ساعدنا وتعب معنا تعب شاق، ونحن كمان تعبنا شوي. وشكرا كتير له وشكرا للمركز. أنا خريجة إعلام متدربة عند الأستاذ سالم الشيخ بكري. الدورة كتير منيحة ومفيدة والمركز كتير مريح، أنا كتير ارتحت فيه طبعا بإشراف الدكتورة مي. طبعا أي حدا عنده شغف وعنده طموح بهذا المجال ضروري كتير أنه يستفيد من خبرات الأستاذ سالم ويسجل بدورة التعليق الصوتي. وأنا حأرجع كفي كمان أسجل دورات لأنه كتير استفدت وكتير مبسوطة بالمركز. وبهذا اليوم يوم تسليم الشهادات كنا بنتمنى لو كان معنا زميلنا يزان الرحمة لروحه. مرحبا، اليوم اختتمنا شهر رمضان المبارك بتسليم الشهادات وتخريج دفعة جديدة من دورات التعليق الصوتي والأداء الصوتي تحديدا. هي الدورة كانت مميزة ممتعة بتفاصيل التدريب فيها تحديدا من حيث أو لناحية تنوع مستويات الطلاب اللي كانوا موجودين، وبالتالي تنوع التعاطي مع هدول المتدربين، فمنهم اللي كان عندهم تجربة سابقة وبالتالي عندهم تمكن معين بطبقات الصوت بالتقطيع إلى حد ما باللغة العربية، وكان في أيضا خلينا نقول مستويات أخرى هن أقل تجربة عم يتعرفوا على المجال للمرة الأولى. فالتدريب وتنوع الملاحظات لهدول الأشخاص بشكل أو بآخر خلى الدورة متنوعة شيقة لناحية التدريب ولناحية النتائج، وبعضها رح ينشر أو أغلبها تحديدا رح نحاول أنه نحن ننشرها كنتائج ومنتجات نهائية بأصوات المتدربين على صفحة المركز الدولي. استمتعنا بهذا هي الفترة التدريبية اللي امتدت تقريبا على مدى 50 ساعة تدريبية على شهر ونص، وبنتمنى التوفيق لكل هدول المتدربين ومنشوفهم بالمطرح اللي بيصيروا فيه زملاء ناجحين وقادرين، وكل حدا منهم على حسب مجهوده اللي بيقدمه وإخلاصه لهذا المجال واستمراريته بالعطاء وبالتدريب وبالعمل. يعطيكم ألف عافية.